السلام عليكم البنات، ومرحبا بكم من جديد في قناة Espace خديجة. اليوم غادي نهضر معكم على واحد الموضوع اللي بصراحة تعب بزاف ديال البنات وخلى قلوب تتكسر والثقة في النفس تضيع. علاش؟ لأننا كنأمنوا بالنية، كنصدقوا الهضرة الزوينة وكنقولوا هاد المرة غيكون مختلف، ولكن في الأخير كنلقاو راسنا ضحايا لعبة ما كانش في الحساب. في هذا الفيديو بغيت نشارك معكم كيفاش تميزي من الاول ان الشخص اللي قدامك ماشي صادق، كيفاش كيتلاعب، وشنو الخطوط الحمراء اللي خاصك ما تخليهاش تجاوز. الا انتي حتى انتي تعبتي من العلاقات اللي ما كتكمليش فيها، خليك معايا ونتعلموا مع بعض كيفاش نحميو قلبنا وعقلنا وكرامتنا. اول علامة: السرعة المفرطة في العلاقة. إذا جاء من الأول كيقول لك أنا باغيك، بغيت نتزوجك، بسرعة خيالية بلا ما يعرفك مزيان، راه خاصك توقفي. الحب الحقيقي كياخد وقت، ماشي سباق. التلاعب كيبدا بالإغراء المشاعر باش يربح ثقتك بسرعة. ثاني علامة: كيديرك في مرتبة عالية بزاف بلا سبب واضح. فاش يبدا يمدحك بزاف في بداية العلاقة ويقول لك عمري ما لقيت بحالك، انت هي الملاك ديالي، وهو باقي ما يعرفكش وانت مازال ما كتعرفيش، هذه علامة خطر. راه التلاعب كيعتمد على خلق جو من التوهم باش انت تبداي تتعلقي به، وهكذا كيولي يتحكم في العلاقة. ثالث علامة: ما كيدخلش في حياتك بصدق، ولكن كيبغيك تدخلي في ديالو. كيبغي يعرف كلشي عليك، ولكن ملي كتسوليه هو كيبدا يراوغ، يتهرب وكيبدل الموضوع. العلاقة ما فيهاش شفافية، راه فيها اللعب. رابع علامة: يختفي ويرجع وقت ما بغى. يكون كيتواصل معاك بزاف ومن بعد كيختفي بلا سبب، وملي كيرجع كيرجع بهضره زوينة وحنينه باش يغطي الغياب ديالو. هاد التقنية سميتها الاختفاء والرجوع، وكيستعمل باش يخليك ديما معلقه به. خامس علامة: الوعود الكاذبة. يقول لك غادي نجي نخطبك، غادي نعرفك على عائلتي، غادي نبداو نبنيو مستقبلنا، ولكن ما كاين لا خطوات لا نيه واضحة ولا افعال. راه الرجولة ماشي في كثرة الوعود، الرجولة في الفعل والنية الصادقة. كيفاش تردي البال وتجنبي التلاعب؟ ما تعطيش مشاعرك بسهولة، خليه يبرهن. تابعي الافعال ماشي الهضرة. كوني واضحة في البدايات: واش باغي علاقة جدية؟ واش مستعد يتحمل المسؤولية؟ ما تخافيش تقولي لا وتمشي، حيت احترامك لذاتك اهم من رضا اي واحد. الثقة في راسك هي الدرع ديالك. كوني قوية بلا قسوة وحنونه بلا ضعف. راه ماشي انت اللي فيك العيب، ولكن كل الناس اللي كيعرفوا كيفاش يحبوا بنيه صافية وصدق. انت انسانه تستاهلي تعيشي علاقة فيها امان، احترام وتقدير، ماشي لعب في المشاعر وماشي انتظار بلا نتيجة. ومنين الشخص يتهرب منك راه عرفك ان ربي كيحميك ماشي كيحرمك. اذا عجبك هذا الفيديو خلي لي تعليق وشاركيه مع اي بنت كتحسيها ضايعة في وسط لعبه المشاعر، ونتلاقاو في فيديو جديد موضوع من القلب بحالكم. ما تنساوش انت كافيه وزوينه وبقوتك غادي توصلي.